السلام عليكم خوتي، نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. انا اليوم جبرتيني غادي مسافره، فرحانه وما فرحاناش. غادي غنشوف ماما عيانه شويه، الله يشفيها يا ربي، وحتى خالتي عيانه مسكينه، طلب الله الشفاء للجميع. ونطلب منكم انكم تدعوا مع ماما ومع خالتي بالشفاء العاجل. وانا غادي غنسافر، غنخرج دابا، عندي التران وقيله مع 2:30. انا دابا باقا في الدار، غنخرج واللي بغى يسافر معايا يمشي يسافر معايا، واخا غيسافر بعينيه. المهم نتمنى الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وما تنساونيش بالدعوات، دعيو معايا والله يسهل عليكم كاملين والله يفرحكم. ونتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفرحانين سعيدين بحياتكم. انا ما كنت خدامه ودابا حبست من الخدمه، مابقيتش خدامه في الشركه اللي انا كنت خدامه فيها. دابا غنمشي للدار ديالنا، غنرتاح ونشوف ماما وخالتي وخوتي، نرتاح شويه ويلا النفسيه ديالي تكالما وترتاح. راكم عارفين الخدمه والمشاكل ديال الخدمه مهمه عليناش. دعيو معايا والله يسر الجميع، وما تنساوش ابوني وجيم والتعليق مزيون والدعوات ديالكم. نتمنى من الله الخير للجميع وخليتكم على خير، ويلا تسافروا معايا.
على النبي صلوا على الهادي، ما يشفع في هذه العبادة إلا محمدي سيدي وهي سيدي. بحر